مرحبا يوتيوب، يا رب تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم فيديو صار هواي، ان شاء الله يكون قشكل. جابتكم وياي، طبعا عندنا نتسوق من كوسكو. سمعتوا اللي يتابعون ال YouTubers اللي بامريكا كلها تتسوق من كوسكو، او مو كلها، اكثرها. ف نتسوق، احنا مشتركين به، هو محل كلش كبير والاشتراك به سنوي، بس يبيع اغراض كلها مثلا احجام مال جملة واسعارها مدعومه. فخلي اخذكم وياي. طبعا اول شيء اخذنا العربانه، العربانه كلش كبيره، مثل ما قلت لكم كلها يعني باكسات، مو تشترون حاجة واحده. هاي اللي عنده عائلة تفيده، يطلع اصرف. وبالبدايه اللي قدام حاطين غراض الكريسماس. خلي اشوفكم اوف دقيقه، خلينا نفوت منها على غراض الكريسماس. تشوفون اشجار. حتى نروح على مسواق البيت، بس شفتها حلوة جيت اصور لكم. طبعا بس حتى هم يعني ادري هواي اعطي معلومات اني، هو كل شيء بيه، يعني مو بس مسواق واكل وهاي، بيه واشياء كريسماس، بيه غراض بيت، بيه صحيات، بيه مال حدايق، sorry، او بيه ملابس، اكثرها من هاي مال الشتاء. هنا تفيد الثخينه اللي يشتغلون، دول اللي ناس تشتغل برا، يعني تفيد للمدارس، للعمال. بفيتامينات، بشامبوات، مثل ما اقول لكم. وصراحة نفتر سويه. اني اي شيء مال شتاء قوي صراحة من اخذه منه، يعني نوعية زينه. طبعا اكو اكثر من هيك store بامريكا. هنا عندنا هو كوسكو، عندنا سامس كلاب، عندنا لاخ اسمه BJ's، بس صراحة شفت هذا احسن هنا. يعني انا جربتهن ثلاثتهن، هذا ال variety، النوعيات مالته والتنوع، يعني ال quality مثل ما نقول، النوعية والتنوع اللي هي اشكال البضائع، شفتها اكثر واحسن، ويتعاونوا شركات زينة مثلا يعني كريكلاند وهاي، بعض الشركات يعني يسموها brand name زينه. وبعد ما ادري، كل واحد بكيفه. نسيت اقول لكم تلفزيونات، الكترونيات، وحتى الماس، بس ما مجربه، بس يقولون زين. هذني اللي يحبون يسوون تزلج بالثلج، خوش نوعيات، من ورا قد زينه. أنا عندي ثلاثة بس مو هالحجم، أصغر، بس مو كلش جهال يحبون نروح للثلج، يعني يمكن مرة بالسنة نروح له. ها هي وشنو أنا أجرهم جر. يعني أقول لكم خل أروح عاد على المسواق، أنا تأخرت. okay، قلت لكم راح أروح على الخضرة والفواكه، بس ما يخالف، جيت هنا. وذني حافظات مال أكل، يعني ترهم للمدارس، ايش قد حلو شكل. وهاي الترتيب ال pantry، منزلين هواي اشياءات، منزلين اشياء مال baking. هاي ايش قد حلوة، هاي تدخل فرن، سعرها 17 دولار. في دقيقة حتى ما اطلع العالم. شوفون هواي اشياء منزلين. هاي هسه شفت بدي ياخذون منها مال اكواب القياس والملاعق، همينه بدي ياخذوها مثل هدايا الكريسماس وهيك شيء. هاي على مود Thanksgiving من يسوون التركي. هواي اشياء حلوة. هاي اكو كانت بس بالامازون، هسه نازله، تجي 4 organizer، سعرها 18 دولار، على اعتبار خشب بامبو، وتحطون بيها هاي ال Ziplocs. وهذني لا، هاي مال ال clear film والسلوفان اللي هي تحطون بيها يعني هيك، هذا الشفاف النايلون والسيليفون الفضي. هاي همينه بعد، هاي خوش نوعية والله سيليكون، بس انا اقول لكم هذا اللون ماني استخدمه، عندي ادور سود ويا الجداري. سعرها 15. هاي السكاكين تخبل، ب20، تجي بيها خمسة. بس شنو الحلو بيها؟ هاي ما تنكسر منها ولا تطب بمي ولا تسوي. شايفين مرات سكينة تصير منها اشياء لازم تنظفوها. انا احب هاي النوعية. هذين همينة قالوا منزلين set يخبل، باعوا ب15، بس شنو لونين، ازرق واسود، وكل واحد نقشه. كلش حبيت اني الاسود، شفته اونلاين، تجي بيه 6، والازرق هم كلش حلو. هاي تنفع السناكات، للريوقات. هنا اكو العاب مال اطفال وهيك. وخل اشوفكم ايش كبر المحل، يعني ما اقول لكم كبير، لا مو شوي، ما يبين، يعني على مد الافق. مرة اطلع العالم عيب. هنا بعد اكو ملابس مال شتاء، خوش اسعار، يعني هذا تدرون كلش ثقيل. واجينا على الخضرة والفواكه. طبعا sorry اذا اصور بهالطريقة، بس تدرون العالم يعني ما ردت تطلع بالفيديو، عيب. مو كل يعني الناس اكو ضوج ما تقبل. احاول اطلع لكم هيجي والاسعار، انتم راح تسوون وياي. بس راح ادخل لكم هاي ال fresh produce، ثلاجه كبرها وبيها كل شيء. طبعا ثلج تحت الصفر، ثلاجه ثلاجه، راح تسمعون الصوت. حطون بيها الاشياءات، بس شنو؟ walk-in ثلاجه مع فواكه مقطعه، الخضار اللي تحتاج يعني تحفظ بارده مثل ما نقول. حتى اكو رمان مفلس، grape. لكم العالم قصر قبالي، ما اريد انحرج. طلع لكم اسعارها. حلو، هنا واحد يتسوق اشياءاته fresh وزينه. شوف هذا المشروم، هذا نوع ثاني من المشروم. احب هذا الخيار اكثر من ذاك الخيار مال الامريكان الكبار، يلعب نفس. baby carrot نوعين، ليش ما اعرف. لا، هذا ال asparagus. بس حنطلع من الثلاجة، راح اوديكم لل bakery. رأسا هسه تشوفون طلعنا من الثلاجة. sorry، sorry، ال bakery قبالكم هنا. شنو ريحة الخبز والكيكات عاطة. يحطون قبالهم هذني ال cupcake، croissant، muffin، danish، شنو الموسم. ودائما تصير اخذ واحدة والثانية ببلاش. طبعا عندهم قسم كامل لحوم، بس مو كلها حلال، انتبهوا، اكو حلال واكو مو حلال، حسب الواحد وشي يفضل. يعني عندهم هذا اللحم المثروم يخبل، lean بدون دهون، ستيكات واشكال الوان. خلي امشي قسم للبحريات واسماك، كل الانواع. يعني السامن مالتهم اللي هو السلمون هذا كلش زين. طيب، بس انا حاليا دا اجيب الشرايح هم يعني بالمجمدات هناك يغال. هاي سعره، نوعية تخبل. واكو قسم للدجاج. ادري ما اريد اطول الفيديو، هذا قسم الدجاج، بس شنو؟ عندهم قسم الاجبان هناك هسه اخذكم عليه، وقسم مال deli اللي هو اللي يبيعون الاكل خلينا نقول الجاهز، مقبلات على اشياءات وساندويتشات. اعطيكم، لا انحرج من يطلعون العالم. تشوفون هاي كله جاهز، شوربات، هذا مطبوخ يعني. زلايطهم fresh كلش. خلي اخذكم القسم الاجبان. هذا النان الهندي كلش طيب، هم اللي يسوي شي small bites، sandwiches. هاي الاجبان شنو؟ اشكال والوان، حتى واحد يحير ايش ياخذ. احنا نحب هذا، هذا كلش طيب ويا الطماطة والريحان، يا النعناع ويا الرقي بالريوق يعني اكيد. وشنو اكو وحده لخ، والله اكثرهن زينات. كان هيك مثل الطابوقه صايرة تشيدر، بس تشبه الكرافت مالتنا مال العراق، هم كلش طيبه. يمكن هاي لو هاي، ما ادري. خلي اروح اسال ابو عمودي وارجع لكم. تابعني بالانستغرام، كم مرة جينا هنا اخذنا كتب، كتبهم حلوة وتجي يعني مجموعات كامله. شوفنا كلها هاري بوتر، اللي عنده اولاد يحبون يقرون. احنا عندنا حمودي عنده كل تقريبا مجموعات، بس قام يقرا كتب مال الكبار حبيبي. وخوش اسعار، يعني ارخص من المكتبات الباقيه. شوف هاي البيستو، الصلصه طبعا كلش طيبه هم، يعني هاي الشركة اللي قلت لكم عليها كريكلاند، وهذا سعرها. نوعيتها كلش طيبه، بس عندي انا هسه حاليا بالبيت فما راح اخذ. وهذني الباستات والاشياء الجاهزه. قسم ايطالي. ها الاغراض اللي تراهم تاخذوها جاي كريسمس ولو بعد، بس من هسه عالم تشتري، يعني اللي تعطوها هدايا من اللي عزمتوا تروحون تاخذونها وياكم. اي gingerbread house دار تاخذ للجهال، او الحقيقة بس سوسو، هم الولد بعد ماكو، بطلوا كل الفعاليات. قوة طلعتهم لل trick or treat مال هالوين. هاي خوش نوعية. هاي هم يجي بعد هدايا مثلا مال للجيران، هيك شيء لان يتهادون هنا بيناتهم. هسه على الهالوين كلها جت جابت للشباب الجهال يعني candy، اشياء كبار، يعني على اعتبار عود ما يدون يدقون عليهم الباب، فما جابوا لهم، فارد لهم اياها بالكريسماس بهيجي اشياءات، لانه معظم جيراني حجي وحجيه وحدهم، لو حجية وحدها، هيك شيء، حجية يعني كبار بالعمر، ما عليكم. هذني تجي platters كامله. هاي الاجبان كلش طيبه، تاخذوها crackers او وياها لحوم وسلامي واشياءات يعني ما ناكلها احنا، pork وهيك شيء، بس للي ياكلها هم يعني خوش نوعيات، اتوقع زينه، ما اعرف. لقيت هذا الجبن طلع ب7 دولارات، بس شنو ال box كبير، يعني احنا خمسة ما شاء الله يكفينا فد اسبوعين. اشوفكم هاي صلصات تجي مثلا الحمص بطحينه، ال avocado dip اللي هو شو يسموه جواكامولي، انواع هاي مال مثلا بال spinach، بال feta، بال artichoke اللي هو الارض الشوكي. هاي مجموعات هيك مال حمص صغار. هاي تفيد، هاي انا اقول لكم العائلة كبيره، يعني احنا ما نخلصها هاي وتبقى عندنا وتعفن بالثلاجه، بس هيك تجي احجام صغار تفيد مثلا ويا الدجاج، تعتبر صحية لانه 100% حمص. فهسه نفوت لل dairy، هم ثلاجه لخ وهم يعني باردة ثلج، بس شنو كلها منتجات البان، ال creamer، الزبد، الحليب كل انواعه. طبعا شنو الحليب يحطوا لك ال low fat والنص نص وال 0% fat واللي عادي، كله يعني organic، وحليب اللوز. هذا سعره مو دا ادوخكم. طيب شنو حاطين؟ حاطين عصير تفاح اللي هو tomato cider لانه الموسم مالته. جماعة الجيم والرياضه، هاي بيض egg white، هذا اتوقع زبد العكس مالتهم، يجي جاهز وبس يديروه على مود يعني يطلعون بس egg white ويقدرون يقلوه او يحطوه بال shake مالتهم، ما اعرف. شوفوا هاي ال tray قد حلوه، تعكس افضل فيها مكسرات وفواكه مجففه. هم حلو واحد ياخذها، مثل قلت لكم الهدايا اللي ياخذوها هسه، هاي الكوكيز، المواعين الورقيه، الكاسات، القلاصات هاي اللي تاخذون بها القهوة تطلعون وياها ال cup، يجيها ال lid وال holders، قلاصات بلاستيك. شنو بعد اكو؟ هذا الاكياس النايلون مال حفظ للثلاجه. السلوفان مالتهم يجنن النوعية وتبقى كومه، يعني انا حيصير عندي بالسنة وكسره ومخلصته. بس انا حاليا ما اخذ من هالاشياء مثل ما قلت لكم على مود البيئه، بس مرات من المنظفات، بس ما راح اخذكم لانه ما محتاجه. بس اريد اروح اخذ بيتزات للجهال. هاي الثلاجات البيت بيتزات، حتى بيها ايس كريمات مال كيتو وهيك شيء. وين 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 صفن؟ ما دا اتذكرهم، ما حدا ادوخكم وياي، I know. هاي اخذ من عندهن، بس ما اخذ اني هذا، اخذ باقي انواع الفواكه، مثلا هذا مانجا وهيك شيء كلش طيب بالسموذي. هذا ال berry طيب، هذا mix berry يسوون بيه سموذيات ويا بروتين. هذا ال powder، protein powder، يطلع يخبل وصحي ووجبه، تعتبر وجبة اذا وراك تمرين، اذا تتمرنون. فاليوم نحكي على التمارين وهاي الاشياءات والجيم، لانه صراحة كنت كلش بعيدة عليه وحاليا يعني كلش ملتزمة ودا الاحظ اكو تغييرات صحيه، يعني على من ناحية الصحه، ما عليكم بالوزن. اذا تحبونها اكتبوا لي بال comment نحكي بيها. هاي البيتزا اللي اخذها four cheese، تجي بس اجبان، تحبوها الجهاز، تجي بيها اربع بيتزايات. وهاي شرايح السمك اللي قلت لكم اخذها من المجمد، يصير بيها الجلد بعده on، يعني تجي كم شريحة داخلها، كلش زينه. يلا نكمل. وهاي شيء جديد ما شايفته قبل هنا، ما يجوز غيري شايفه، يعني English fine tea، تجي علب بس كل وحده بيها نوع tea. مثلا هسه هذا breakfast tea، Earl Grey، afternoon tea. لا يعني ثلاث انواع بس من كل واحد علبتين. بس ايش قد حلوة شكلها، ايش قد هيجي تحسوها vintage، حبيتها. وسعرها بس 10 دولارات. اكو هنا أنا اتوقع هاي مال coffee لو hot chocolate. هاي hot chocolate مع هاي للكريسماس حلوه، تجي بيها peppermint و milk chocolate، marshmallow، وهاي salted caramel، وسعرها 11 دولار. هم حلوة هاي، حتى لو تنطي هديه للاولاد يحبوها. يمكن حاخذ واحدة للشباب. هذا ال section اني يعجبني اكثر شيء، healthy ات اشياء، مو دائما بس يعني مثلا تلقون ال coconut milk، الشوفان بانواعه، ال almond milk اللي ما ينحط بالثلاجه، وهذا هم الكويكر عادي، ال oats او الشوفان اللي تجي مثلا بال cinnamon وال apple وبنكهات flavors. هذا يجي 52 pack، يعني مال 52 يوم ريوق اذا بوحدك يعني او وحدك. Sorry عالم بيحكي. هاي الجرانولا هم تعتبر خيار صحي، هذا كلش طيبه، بيها dark chocolate واعتقد raspberry هيك شيء. و cereal ات الاولاد هم لي قدام، بس يعني sugary اكثر شيء، بيها سكر. Wow، منزلين هاي هم يعني olive oil، هاي كل سنه، يعني كل هيك موسم تنزل، تصير بنكهات مع فلفل حار وثوم. روزماري وليمون، طيبات للي يحبون هاي الاشياء، الطبخ وشي. بس اني اجي اخذ من هذا من كريكلاند، شنو؟ olive oil، يجنن ومال طبخ، يعني عادي تقلون بيه وتسوون بيه، مو بس من هاي مال الزلايط، ما يعوف flavor بالطبخ، يجنن. شوي غالي بس يطول. اني احنا ما نستخدم هواي زيت، فيطول عندنا، يعني يمكن هذا البطل الصغير يكفيني شهر. قلت ما اسوي الفيديو طويل بس ما يخالف، حتى احكي لكم كل شيء شامل كامل. البهارات مالتهم هم نفس الشركه، تجنن، fresh واشكال والوان. لا تفوتوها اذا عندكم اشتراك، اذا احد عنده اشتراك ويجيكم وصوه من هاي البهارات. وعندهم هاي يبيعوها ليمون بالبطاله، ليمون حقيقي يعني organic، بس من تفتحوه لازم تحطوه بالثلاجه. همينه كلش زين اذا ما تريدون يعني الليمون يتلف عندكم او ما اعرف ما تستخدموه. هذا ال pink salt يقولون بمعادن اكثر واحسن. وكافي، خلي اروح، طولت عليكم. لا، اريد اقول لكم بعد في شيء بس مو هنا، على aisle الاخ. هاي الصفحة مال طرشي وصلصات وشوندر زيتون، هذا طيب، هذا الاسود اللي نفس اللي كان عندنا بالعراق، يعني اللي plain. وعندهم هاي سلطة زيتون اللي هو olive salad، طبعا شنو تجنن، اذا ساندويتش، اذا بغموس، تحطوها يعني على صفحة ويا الاكل، كلش طيبه. بيها انواع زيتون وثوم وجزر وفلفل وبزيت زيتون، فيها شوية هيك تنقلي وحرارة بس طيبه، وهذا سعرها، بس تكفي هواية تطول. يعني زيتون محشي اشكال الوان، بس مو كلهم جربتهم. هاي عجبتني، عندهم بيضة وعندهم رصاصي ناعمة، بس ما كاتبين السعر هناك، ما ادري. غراض Thanksgiving بدأوا ينزلوها بعد، cream of mushroom، ال green beans، ال onion ال crispy اللي هو البصل المقرمش، حتى يحطوا ويا الكاسرول اللي يسووها. بعد وقت، كلش بعد وقت، هسه تونا بدينا بشهر 11، يمكن يوم ثاني لو ثالث يوم. اخر شيء بالمسواق، هسه اخذكم على صفحة الفيتامينات وشي. انا اخذ من هذا التمن، طبعا ادري اكو ناس حيلوموني انه بس هذا الرويال ابد ما يفشل عندي، ادري افشل بالتمن دائما. يعجبني من اخذه من كوسكو، موجود بغير اسواق، دائما يجي القونيه مالته ام السحاب وبداخلها كيس بحيث ما يفوت بيها هواء. يعني صح اني افرغه بعلبه زجاجيه، بس هذا حتى لو يبقى عندي بين ما افتحها، او مثلا العلبة الزجاجيه تاخذ نص وبين ما اخلصها ارجع اعبي من عندها، وكميته كبيره، طول عندي كومة شهرين ونص هيك شيء. يبقى محافظ، لا تدخل دوده، لا ياخذ رطوبه، لا ياخذ اي شيء. وبكيفكم، بغير مكانات طبعا ما تجي من هاي السحابه، تجي تنفتح وبعد هاي تبقى مفتوحه. بس خليت لكم هذا التمن، شوف تمن طابوقه، ما اعرف، ما مجربته، بس قلت لكم انا مجربه هذا وانتم كل واحد يعرف. يعني طبعا مو بس التمن عندهم التغليف غير شكل، معجون الطماطم والصلصات كلها تجي من هاي العلب اللي تنفتح بسهوله، مو الا مفتاح مال قواطي. انا هم هاي الشيء احبه، ادري عجز، بس يعني هو انتم مشتري مشتري بقت ليش ما اختار الاسهل؟ هذا المعجون اللي قلت لكم عليه، وهاي تجي طماطم مكعبات والصلصه. طبعا شنو انا اسوي؟ بيض وطماطم، لو طماطم بدهن بهاي المكعبات. اكو ناس ما يعجبها، بس والله ولا تحسون، عبالك طماطم fresh. عفيري مال هالوين، داشه لكم اياها. تجي ثمان علب، وهذا سعرها، بس fresh fresh، ولا نكهة علب ولا ابد، ومثل ما قلت لكم بلا مفتاح قواطي، تطقها وتحطها بالطاوه. هاي انواع الخبز، ندور اقل سعرات حراريه في البيبسي ال diet. ها على الورد مالتهم هم حلو عندهم. هاي عندهم مادلين اللي هي ريوق مال سوس، ما تريق غير شيء، منزلين واحدة بال pumpkin spice، خلي اجرب لها. خلي اصور لكم الفيتامينات. هاي مال جهال، انا شفت لكم دائما اخذ من عندها، تجنن. اكو multivitamin، هذا ال vitamin C النا للكبار، يفيد هسه المواسم مال ال flu، تبتعدون عن هواي اشياء مثل يعني immune system. انا من انطي جهالي من هاي احس ماكو، الامراض قليله. هاي يسموها Smarty Pants، هذني تزيد التركيز، يعني من صدق انا مجربتها، جهالي بالمدرسة احسن من اني مستمرة وياي، يعني ما اسويهم اذكى، بس شايفين ماكو امراض، تزيد تركيزهم، مو هوسه، والله ما ادري، يعني عن تجربه. هي gummies، وادري الاطباء ما يحبون ال gummies لان اعتبار بيها sugar، بس هاي زينه. بعدهم هاي كل المكملات الغذائيه، الكالسيوم، turmeric، البيوتين، جماعة الشعر والاظافر، الكولاجين، ما اعرف شنو هذا، cranberry، فشي هيجي. صراحة مو كلنا نعرفهن، بس هاي الاشياء والالوان والاشكال والانواع. هذا همينه مال شعر، وهاي يحبوا البنات هنا. وبس اكو صيدلية وبعد ادويه، هناك معاجين اسنان، على شامبوات، على هواي اشياءات. ما تطلع العالم، sorry. وبس عندهم اشياءات مال skin care، طبعا نوعية زينه، بس ما ادري، احسها شوية مو رخيصه، بس نوعيات ممتازه. يعني هذا يقولون visible eye lift، على اساس يعني كلش تبين النتيجة مالته هيك تشوفون. ما مجربه الصراحه. عندهم Olay الاصلي. هاي اكو قسم مال cosmetics، Neutrogena و CeraVe. اكو هواي منتجات هسه البنات قاطعوها. اني اصلا لا لي علاقة بالمكياجات، هاي الاشياء استخدم اني skin care، بس اكثر من Charlotte Tilbury، مو من هنا، ومشوفت لكم اياه باليوتيوب يعني. ف يلا اروح. okay، عندهم هاي مراية قد حلوة، اعتقد تشعل ضوء. هذا الاسفنجات مال المكياج، ولا مرة مستعملة ولا اعرف شنو يقولوا، يسموها شو اسمه، الاسفنجه الرطبه، بس ما ادري ترطبوها صدق لو بس هيك اسمها، صراحة ما ادري. ماسكارات، ليش ايش سعرها ما اعرف. وبس من نص الفيتامينات والمكملات والادويه، اقول لكم خلص الفيديو اليوم. اتمنى تونستوا يعني، سوقت هوايه، بس كل اشياء محتاجتها. ان شاء الله بعد ما اتاخر عليكم، ان شاء الله فيديوهات مستمرة هالمره. ولا تنسون like، share، subscribe وكل شيء وكلاشي، واشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. مع مليون سلامه. طبعا الفقرة كواليس اللي ورا الفيديو. مرات اخليكم، كل ما خلصت المسواق من Costco نجي هنا، طبعا يبيعون hot dog على بيتزا على زلاطه، ساندويتشات. اني طبعا شنو اخذ؟ تشوفون هذا ال glass، هذا ال glass الابيض هو سعره دولارين، دولار 99، بس ما اعرف كالوري مالته 550 كالوري. يعني اني اصلا وجباتي باليوم يمكن 1200 كالوري، 1300، هذا نص وجباتي اليوم، بس مستعدة اعوفها مقابل هذا ال glass. وهي تقريبا يعني يصير مرة بالشهر، مرة بالشهر ونص، بس ما اعوفه. خليني اشوفكم هنا شلون يسوون بيتزات. وعلى البيتزات تطلع جاهزة و ماكينة اللي تحط هنا تحط الصوص، من يحطون العجينة تفتر، يحطون الصوص، يحطون ال topping ويحطوها بالافران و تصير بيتزا جاهزه. يلا كانت، خليني اروح اخذ الايس كريم مالي. الاستمتاع على اصوله يسوى كل كالوري وانا راضية.